خوتي طلع بصعوبة، مشى يكتشف لتحت اش كاين. الساعة طلعت شوية صعيبة. خوتي هذا الواد كما كنشوفوا، ها هو خوتي غادي نزومي لكم، ها هو غادي من هنايا، شوفوا فين غادي اخوتي، ها هو غادي من ديك البلاصة وداير من وسط دوك الجبال. هنايا خوتي ممنوع يهول شي واحد، حيت ملي كتكون الشتا كيجيو ويدان كيهجموا على هذا المكان. هانتوما اخوتي راه ما كيخرجش الماء وكيجي من هنا وكيمشي مع داك الواد، راهو كما كتشوفوا مع بعضياتنا. وهنا كما قلت لكم اخوتي هنايا ممنوع شي واحد يهود هنا، خصوصا في الشتا. علاش؟ حيت ملي كتجي الشتا كيكونوا ويدان. الا هو شي واحد هنا بالنسبة لي انا كيبان لي الله يرحمه. كما كنشوفوا كيجيو ويدان اخوتي من هنايا، كاع البلايص كيجيو فيهم ويدان، واللي كاين لتحت صافي يودع. كما كنشوفوا راه ملي يجي الماء هانتوما اخوتي ما يخارج، هذاك هو الواد. السلام عليكم الاخوان، تتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. خوت اليوم تنتواجدوا في واد المالح. جيت انا وخويا رشيد، الرئيس رشيد، وين نصيدوا الساعة ما صيدنا والو، هادشي اللي كاين. ضربنا طريق بعيدة الصراحة، كاينه انا وياه هنايا كما كتشوفوا معنا. انتم اخوتي شوفوا ما كاين حتى شي واحد من غير خاوية، ما بقى حتى واحد، ما كاين حتى شي واحد من غيري انا وياه. دور هانتوما اخوتي كما كتشوفوا الدنيا خاوية تسفر، باقا عندنا طريق بعيدة وبعيدة بزاف. خوتي اللي بغينا منكم هي واحد j'aime وشي commentaire زوينة.